السلام عليكم مغربيات الحدقات، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. غنشرح لكم في هذا الفيديو الطريقه كيفاش انك ممكن تسجلي مع شركه دي ام ساد. شركه دي ام ساد هنا كتقدم لك ثلاثه ديال الباقات باش تبداي. كاين الباقه ديال 150 درهم وديال 300 درهم وديال 1000 درهم. اول حاجه فاش تبغي تسجلي مع شركه دي ام ساد كتشوفي باغان، يعني فاش تبغي تسجلي كتشوفي شي حد كتواصلي معاه. مثلا كتواصلي معايا انا ملي كتبغي تسجلي، انا اللي كنسجلك. يعني حنا كنخدموا عن طريق التسويق الشبكي او الشجره، كنخدموا عن طريق يعني التسويق عبر الشجره، تكوين شجره او تكوين فريق. هنا كنصيفط لك واحد الرابط او كتصيفطي لي المعلومات ديالك، الاسم، لقب النسب والعنوان ورقم الهاتف ورقم البطاقه الوطنيه، كتصيفطيهم ليا. كندخل انا الموقع ديال شركه دي ام ساد، وفي الموقع ديالي في الصفحه ديالي انا كنسجلك. بعد ما كنسجلك تنشوف الباقه اللي بغيتي نتيا تسجلي بها، سواء ديال 150 ولا ديال 300 ولا ديال 1000 درهم. ولكن انا دائما كنصح بالباقه ديال 150 درهم. علاش كنصح بالباقه ديال 150 درهم؟ لان شركه دي ام ساد ملي كتبغي تسجلي بالباقه الاولى سجلتي 150 درهم، لقيتي شي حد بغى يتسجل بديال 300 درهم، ما يمكنلكش تسجليه تحت منك في 150 درهم، خصك تسجليه في الباقه ديال 300 درهم. هادشي علاش كنقول لكم بداو في الاول بالباقه ديال 150 درهم. كتسجلي ب 150 درهم كتاخدي المقابل ديالها منتجات طبيعيا، يعني كتاخدي المقابل ديال هذاك الثمن اللي كتخلصي، وكتفيرسي الفلوس في الكونط ديال الشركه، يعني ما كتفيرسيش الباغان ديالك. هنا فاش كتفيرسي كيعطيوك واحد الريسي البنكه، او يعني البنكه اللي مشيتي ليها باش تفيرسي فيها الفلوس كيعطيوك واحد الروسي. هذاك الروسي كتكتبي فيه سميتك والكنيه ديالك، وكتكتبي العنوان ديالك، وكتكتبي التليفون ورقم البطاقه الوطنيه، وكتصوريه وكتصيفطيه للباغان ديالك اللي سجلاتك. بدورها كتهز هذاك الروسي كتصيفطو هي المسؤولين اللي كاينين في الشركه، هما كيدوزوا لا كوموند. يعني راه ما يمكنلكش تسجلي، خص ضروري حتى تخلصي 150 درهم عاد ممكن تسجلي. يعني هاد 150 درهم ديما كنصحكم انك تتقضي بها منتجات ليك نتيا لاحتياجاتك الخاصه. غتشريهم ضروري، غتحتاجي شي حاجه وغتمشي تقضيها من عند، كما كنقول انا، من عند مول المكياج، او تتقضي من عند العطار، او من البلاصه اللي كتقضي منها. ايوا غتخسري فلوس في والو، وغتقاد لك هذيك المنتجات وما غتستافدي منها حتى شي حاجه. علاش ما تخليش هذيك الفلوس اللي غتشري به ديك المنتجات في نفس الوقت هي بدايه المشروع ديالك وثمن تسجيله؟ استغلوا الفرصه وديما يعني ما تبقاوش تخسروا فلوس غير في الخوا الخاوي. ديما عرفوا راسكم يعني فين كتحطوا الفلوس ديالكم. هادشي بغيت انا نشرح لكم الطريقه ديال التسجيل. بعد ما كتسجل لك الباغان ديالك او السيده اللي غتسجلي تحت منها، هادي كتصيفط لك واحد الجيماي، كتصيفط لك في الجيماي، وكتصيفط لك الرقم يعني المود باس باش كتدخلي تانتي للصفحه ديالك. بدورك تانتي باش كتبغي تسجلي شي حد كتسجليه بهاد الطريقه هادي. ومن بعد غندير لكم فيديو غنشرح لكم الطريقه بالضبط كيفاش كتسجلوا. بعد فاش نكون تنسجل العضوات اللي كيتسجلوا معايا في الفريق ديالي، حنا نساء طموحات باغيين نخدموا. مرحبا بكم، راه بغيتو تكونوا حتى نتوما نساء طموحات وتبغيو ديروا بحالنا وتكونوا حتى نتوما كما كنقولوا مرا وقاده. وتبارك الله عليكم، وراكي مرا وقاده. ثقي في راسك، كوني ثقه في راسك، كوني ثقه في راسك. انا تنقولها لك في هاد الزمان هذا، حتى واحد ما كيعول على الاخر، كلها كيعول على راسو. في هاد الزمان هذا الا خطاك بصدامك صافي مشيتي فيها. كيفاش تنقول لكم، كونوا نساء قادات وما تبقاوش تضيعوا الوقت غير في الخوا الخاوي وفي يعني في وسائل التواصل الاجتماعي بلا ما تستافدوا منه. مرحبا بكم، ودائما انتظروا مني الجديد. ديما غادي نحط لكم دي فيديو باش انكم تكون عندكم فكرة عامة، فكرة شاملة، وفكرة يعني بالتفاصيل ديالها على شركة دي ام ساد. ودائما كنخلي لكم في صندوق الوصف النيميرو التليفون ديالي اللي بغى يتواصل معايا ويزيد يفهم اكثر. مرحبا بكم. وديما كنصحكم في الاول تسجلوا بالباقه ديال 150 درهم. يعني 150 درهم تبارك الله وصل عن بيشوفوا شحال فيها
يعني شوفوا شحال فيها 37 مليون. شوفوا شحال مجموع ديال الارباح، 37 مليون. خدموا غير على هذه 150 درهم. من بعد في الفريق ديالكم اللي كيبغي يتسجل ديال 300 درهم، ضروري كدوزوه ديريكتومون ل 300 درهم وهي غادا. راه الارباح كاينه، خاصكم غير تكونوا اذكياء وتستغلوا الفرصه. والفرصه جات حتى عند يديكم، جات بين يديكم، كتقول لكم هانا، وكتدق في داركم، كتدق في التليفونات ديالكم. خاصكم غير تفتحوا لها الباب. كونوا على يقين بانك الا فتحتي هذا الباب هذا فهو باب رزق. الله سبحانه وتعالى جابوا لك حتى لباب الدار. وكنقول العيالات كاملين اللي كيبغيو يتسجلوا في شركه دي ام سات، فهي شركه موثوقه، شركه زوينه بزاف وعندها افاق كبيره، وتبارك الله عليكم. وديما انتظروا الجديد مني، وغادي نخلي لكم نيميرو التليفون وصندوق الوصف، تواصلوا معايا باش تعرفوا اكثر على شركه دي ام سات، وعلى المنافع ديال المنتوجات شركه دي ام سات. مرحبا بكم.